لو جبت جوارديولا وارتيتا وانريكي وقعدتهم في اوضه واحده وسالتهم مين الاب الروحي لكل الافكار اللي بتسيطروا بيها على الملاعب وبتكسبوا بيها البطولات دلوقتي، الاجابه في الغالب هتكون يوهان كرويف او حسام البدري، حاجه في الرينج ده يعني. ومن هنا بيطلع سؤال حلقه النهارده: ازاي البلد اللي علمت العالم كله ازاي يلعب كره حديثه واهدت البشريه الفلسفه اللي غيرت شكل اللعبه تماما، تفشل هي نفسها في انها ترفع اغلى كاس في التاريخ ولو لمره واحده؟ ودينا من يومين لسه شايفين المغرب عملت فيهم ايه في مونديال السنه دي. طب خلونا نسال سؤال كمان: ازاي بلد جغرافيا صغيره جدا تقدر في كل جيل تطلع الوفره دي من النجوم؟ بلد قدمت للعالم كرويف وفان باستن وخولت وبيركام وسيدورف وروبن وفان بيرسي وغيرهم كتير جدا طبعا. وليه المنتخب اللي بيبهرنا في بدايه البطولات بيجي في اللحظات المهمه وينهار؟ هل الازمه كانت في غرور اللعيبه ولا مشاكل في مدربين الكره نفسهم؟ وهل الحكايه فيها سياسه واقتصاد وابعاد تانية خالص ما كانتش بتظهر للناس؟ وليه هولندا لما قررت في 2010 تغير اسلوبها وتلعب علشان المكسب وبس الكوره برضه رفضتها في الملعب؟ اسئله كتير جدا، وورا كل سؤال قصص وفيها تفاصيل بسيطه غيرت تاريخ هولندا. فانا احمد ثابت، وفي الحلقه دي من سؤال في كاس العالم هناخد رحله مع بعض ونتعرف اكتر على اكبر بلد خاسر في تاريخ المونديال. هات الغدا بتاعك وكوبايه الشاي تمام وبينا يا صديقي. عارفين هولندا؟ مش قصدي على الاغنيه بتاعت هنيدي، اقصد عارفينها فعلا. هولندا بلد مساحتها يا دوب تتقارن بمحافظه المنيا عندنا، وعدد سكانها قليل وما تقارنش ابدا بعمالقه الكره في العالم زي البرازيل او المانيا او ايطاليا. فبالمنطق كده المفروض البلد بالحجم ده تكون على هامش تاريخ الكوره، ولكن خليني اقول لك ان هولندا بلد تلت مساحتها تقريبا بيقع تحت مستوى سطح البحر، وعشان الناس دي تقدر تعيش وتحمي بيوتها واولادها من الغرق اضطروا من مئات السنين يخترعوا نظام اجتماعي وهندسي معقد جدا اسمه نظام البولدر. الفكرة في النظام ده هي التعاون الإجباري، بيبنوا سدود وقنوات مع بعض عشان يجففوا مية البحر ويستصلحوا الأرض اللي هيزرعوا ويعيشوا عليها. ولو فرد واحد بس في المجتمع كسل أو رفض يقوم بدور موكل بيه السد كله هينهار والبلد كلها هتغرق في ثواني. فالمجتمع ده كبر على إنه مفيش مجال للأنانية أو الفردية أو فكرة أنا مالي ما تولعه. فلما جه العبقري رينوس ميشيلز ومعاه كرويف في السبعينات ما ألفوش تكتيك الكرة الشاملة أو التوتال فوتبول من فراغ، هم حرفيا نقلوا نموذج البولدر من جغرافيا البلد لأرض الملعب. الكل بيهاجم والكل بيدافع، المهاجم هو المدافع الأول والباك هو صانع الألعاب. منظومة قايمة على الضغط العالي الجماعي، لو مهاجم واحد بس تهاون في الضغط وما أداش دوره مع المجموعة المنظومة كلها هتضرب والفرقة هتغرق وتستقبل أهداف. ومن هنا اتولدت جينات الكورة الهولندية، منظومة مثالية هندسية متكاملة، وفي نفس الوقت اتولد معاه الإحساس إن الكرة الهولندية هي الطريقة الصحيحة الوحيدة للعب كرة القدم، وأي طريقة تانية يبقى شغل فلاحين ولا مؤاخذة يعني، وده الفخ اللي هيقعوا فيه. وعشان تفهم التعالي ده جه منين بالظبط لازم نرجع بالزمن للستينات وتحديدا في شارع امستردام. في الوقت ده هولندا كانت بتغلي بثورة اجتماعية حقيقية، وبيكون الثورة حركة شبابية متمردة اسمها حركة البروفو. الشباب دول كانوا رافضين تماما النظام القديم والطبقية اللي بتحكم المجتمع، كانوا بيطالبوا بالحرية وتكسير كل القيود. ويوهان كرويف كان ابن الثورة دي ورمز الجيل التمرد ده، بشعره الطويل ولسانه اللي ما بيخافش من حد ورفضه لسيطرة إدارة الأندية. لما تيجي تبص بقى على التوتال فوتبول أو الكرة الشاملة من المنظور ده هتكتشف إنها كانت بيان سياسي واجتماعي ضد الكرة التقليدية. الكرة زمان كانت قايمة على تعليمات ثابتة، المدافع يفضل ورا يدافع والمهاجم يفضل قدام بيستني الكرة. فهنا ميشيلز وكرويف جم دمروا الهرمية دي، ألغوا المراكز الثابتة وادوا اللعيبة حرية في التحرك والمبادرة، وبدل ما ينزلوا الملعب علشان يكسبوا بطولات بقوا بينزلوا علشان يثبتوا للعالم إن فلسفتهم في الحياة وفي الكورة هي الصح، حتى لو كان الثمن هو خسارتهم أصلا. إذا كانت الكرة معنا فعلينا أن نجعل الملعب واسعا قدر الإمكان، وإذا فقدناها فعلينا أن نجعله صغيرا قدر الإمكان. تصريح يوهان كرويف ده يا صديقي بيوصف عقلية ومبدأ لعبهم عامة. لو فتحت أي فيديو ليوهان كرويف هتلاقيه بيتكلم عن مبدأ المساحة والزمن، وكان دايما بيقول إن الكرة بتتلعب بالعقل والرجل فقط مجرد وسيلة، وإن اللعيب العبقري مش اللي بيجري كتير ولكن اللي يعرف يقف فين علشان يخلق مساحة لنفسه ولزمايله ويلعب في خطوط الخصم. فكرويف وميشيلز خلقوا حالة من هوس الكمال في الكرة الهولندية. الفوز بالنسبة لهم كان نتيجة جانبية، حاجة كده مش مهمة قوي يعني، تخصك في حاجة، المهم نقدم عرض فني مثالي وممتع، ومن أراد المتعة يجي يتفرج علينا لأن الجواز بقى صعب قوي اليومين دول. وده التناقض اللي نصب لهم فخ مونديال 1974. نهائي كأس العالم المكان في الملعب الأولمبي في ميونخ والمنافس ماكينات ألمانيا الغربية على أرضها وسط جمهورها. الحكم بيصفر بداية الماتش، لعيبة هولندا بتبدأ تدور الكورة تمريرة في الثانية في الثالثة
17 تمريرة متتالية، واللاعيبة الألمان مش عارفين يلمسوا الكورة لمرة واحدة حتى. كرويف بيشمر وياخد الكورة من نص الملعب، يرقص الدفاع ويدخل منطقة الجزاء، وعرقلة وضربة جزاء لهولندا في الدقيقة الأولى. يوهان نيسكينز بيدخل يشوطها بقوة والأول لهولندا، وألمانيا لسه ما لمستش الكورة لحد دلوقتي. احنا وقعنا ما هو ولا ايه؟ مش بروفيشنال شكلهم كده، والظاهر ان هولندا هتعمل حفلة عليهم. كنا نريد أن نسخر من الألمان، ولكن نسينا أن نسجل الهدف الثاني. ده كان تصريح الجناح الهولندي جوني ريب وهو متحسر بعد سنين طويلة. بعد جول نيسكينز في الدقيقة الأولى، لعيبة هولندا ما جريتش ورا الثاني علشان يخلصوا الليلة، لا، قلبوا الماتش لفقرة استعراض وبثقة مفرطة قلبت لغرور وتعالي. ألمانيا بقى هي العكس خالص، بتمثل المنظومة الواقعية اللي ممكن تضحي بالمتعة وبالشكل في مقابل إنها ترفع الكاس في الآخر. وفعلا القائد بيكنباور لم فرقته، وألمانيا فعلا بتاخد ضربة جزاء بتتعادل بيها، وقبل الشوط ما يخلص الثعلب جيرد مولر بيخطف الجول الثاني للماكينات الألمانية. الشوط الثاني بقى كان هجوم هولندي بكل الأشكال، والألمان عرفوا يحافظوا على النتيجة لحد النهاية. طب انقذنا يا كرويف، أنا خبير مساحة وزمن والله، احنا بنغرق يا كرويف، عندي حصة فيزياء والله. طب والكاس يا حاج اسماعيل؟ خير، الخط اتقطع. بالمناسبة عيب قوي تكون بتتفرج ولسه ما عملتش اللايك وسبسكرايب لحد دلوقتي. يومها خسرت هولندا كاس العالم لانها اصرت توري العالم انها الاجمل واصحاب الفلسفة الاصح، بدل ما تركز في انها تكون اقوى وتنهي تماما على الخصم. لو ركزت في صور كرويف في بطولة 74 هتكتشف حاجة غريبة. لعيبة هولندا كلهم لابسين التيشيرت البرتقالي بتاع شركة اديداس، والتيشيرت عليه ال3 خطوط الشهيرة بتوع الشركة على الكم، إلا كرويف التيشيرت بتاعه كان بخطين بس مش 3 زي العادي. طب القصة، هل دي غلطة في التقفيل يعني؟ كرويف كان عنده عقد رعاية شخصي مع شركة بوما، والاتحاد الهولندي كان جابر اللعيبة كلها تلبس اديداس. كرويف ببساطة راح للاتحاد وقال لهم أنا مش هلبس 3 خطوط بتوع اديداس، ولو صممتوا أنا مش هعتب الملعب ومش هنزل كاس العالم أصلا. فالاتحاد الهولندي أكيد شايف إنه ما ينفعش يدخل بطولة من غيره، فاضطروا في الاخر يوافقوا على شرطه وخلوا التيشيرت بتاعه لوحده بالشكل الغريب ده. العناد ده هو بالظبط اللي صنع اسطوره كرويف وخلاه يغير في الكوره، لكن في نفس الوقت بقى هو السبب اللي قفل على هولندا باب المرونه، فبقوا معتمدين على مبدا واحد، اما ننتصر بجمال وبافكارنا او ما نلعبش وبلاها احسن. وبعد الصدمه بتاعت 74 البلد كلها ما كانتش بتدور على لعب الكوره، ولكنها مسحوله في معركه اخلاقيه وسياسيه اكبر بكتير، معركه دخلته مونديال 78 في الارجنتين وهم مشتتين جدا. الارجنتين وقتها كانت تحت حكم عسكري مجرم بيقوده خورخي فيديلا، راجل ديكتاتور. المعارضين بتوعه كانوا بيختفوا في ظروف غامضه، ومراكز التعذيب كانت حرفيا على بعد امتار قليله من ملاعب المونديال. هنا بقى البرلمان الهولندي والجمهور والجمعيات الحقوقيه في هولندا قلبوا الدنيا، بقوا يضغطوا على اللعيبه بشكل كبير. ازاي هتروحوا تلعبوا وتحسنوا صوره نظام ديكتاتوري بيعذب في الناس؟ لدرجه ان كان في مطالبات رسميه بمقاطعه البطوله وما يسافروش اصلا. اللعيبه الهولنديه سافروا الارجنتين وهم تفكيرهم ما كانش في الملعب، تفكيرهم كان كله في ايه الموقف الاخلاقي الصح اللي المفروض ناخده. وفعلا اخدوا قرار وعهد مع بعض جوه المعسكر اننا لو كسبنا كاس العالم ده مش هنستلمه من ايد الجنرال ومش هنتصور معاه ولا هنحتفل بالبطوله هناك. افتكرت حد كده يعني. المهم ان هولندا كانت رايحه تدور على الموقف المثالي في الحياه والسياسه. في المقابل بقى كان الارجنتين نفسهم هم اللي مستنينهم في النهائي. الارجنتين بقى اصلا كانوا بيلعبوا تحت ضغط وتهديد ونظام عسكري مستعد يعمل اي حاجه في الكون، قانونيه او غير قانونيه. المهم والاهم ان الكاس يفضل في الارجنتين والجنرال يبتسم. وهولندا دخلت الملحمه دي وعقلهم بره الملعب، لان يوهان كرويف ما كانش موجود في الطياره اللي سافرت الارجنتين. ملعب المونومنتال في بوينس ايرس كان جحيم حقيقي، ورق مالي الارض وصوت جمهور مرعب. المهم فضل الماتش شغال والنتيجه 1-1. وصلنا لاخر الماتش وخلاص الحكم هيصفر نهايه الوقت الاصلي. فجاه كره طويله عاليه ورا دفاع الارجنتين، المهاجم الهولندي روبي ريسنبرج بيلمس الكره بذكاء قبل الحارس فيلول. الكره بتخطى الحارس ولكن بتخبط في القائم وبترد للملعب. سنتيمترات كانت هي المسافه بين المجد الابدي لهولندا وبين ان الكره ترد ويضيع كل شيء في الاشواط الاضافيه وتكسب الارجنتين 3-1. الكام سنت دول هم اللي انقذوا نظام فيديلا السياسي والدكتاتوري من ليله سوداء. وهنا بقى لازم نقف ونحكم في القضيه دي، لانها ما كانتش لقطه عابره، ولكن تقدر تقول انه كان عقاب التاريخ للمنظومه اللي سافرت وهي مشغوله بمعارك السياسه والمجتمع والمواقف الاخلاقيه. سافرت وهي بتفكر تكون
لعبهم صح ومثالية في كل شيء. التاريخ قال لهم اللي عاوز الكاس يركز في الملعب وفقط. وبكده انتهى جيل السبعينات الهولندي عشان البلد تدخل في مرحلة تانية خالص. لكن في جملة أنا قلتها من شوية وعارف إنك ركزت فيها، وهي إن كرويف ما راحش مع المنتخب في طائرة الأرجنتين سنة 78. لسنين طويلة جدا الصحافة والعالم كله كانوا مقتنعين إن كرويف مقاطع للمونديال لأسباب سياسية عشان يسجل موقف تاريخي ضد الدكتاتورية وحكم العسكر هناك. لكن الحقيقة اللي كشفها كرويف بنفسه بعدين طلعت مغايرة تماما، لأن الموضوع ما طلعش سياسة خالص. فقبل السفر الأرجنتين بأسابيع قليلة وهو في عز مجده مع برشلونة، كرويف وعيلته تعرضوا لمحاولة اختطاف مسلح في شقتهم. الراجل شاف الموت بعينه، ومن بعدها حياته اتقلبت كابوس حقيقي. بقى بينام والشرطة حارسة بيته، وأولاده بيروحوا المدرسة بحراسة مشددة. فقرر يقعد جنب مراته وولاده علشان يحميهم، ورفض يركب الطيارة. غرف ملابس هولندا عبر التاريخ ما كانتش كلها كوره وبس، ولكن برلمان سياسي وفلسفي مليان خناقات. اللاعب الهولندي مش زي اغلب اللعيبه الاوروبيه اللي بياخد الاوامر من المدرب وينزل ينفذها وهو ساكت، لان من صغره في الاكاديميات بيتربى على التنظير والنقاش والجدل التكتيكي. فتدخل اوضه اللبس تلاقي فيها 23 لعيب، كل واحد فيهم شايف نفسه كرويف الصغير، بيقولوا يناقشوا المدرب في الخطه ويجادلوه في التمركز، ولو اللعيب مش مقتنع بالفكره عادي جدا يرفض يطبقها في الملعب. والجدل الاكبر ما بينهم كان في مين فينا رؤيته وفلسفته اصح للكوره. الكل عاوز يشوف في نفسه هو الصح، والكل فاكر انه بيمتلك الحقيقه المطلقه للعبه. النتيجه الحتميه لثقافه الجدل دي ان الفرقه كانت بتبقى هشه جدا. اول ما بيحصل اي خلاف او الماتش يتعقد المنظومه بتنفجر في وشهم، في الوقت اللي المنافسين بتوعهم بيمشوا بنظام صارم وروح واحده وهدف واحد، وهو رفع الكاس والبطولات. عليه ان يتوقف عن وضع راسه في بعض اللاعبين. ده كان تصريح إدجار ديفيدز عن مدربه جوس هيدينج. وهتقول لي ايه السبب؟ اقول لك ان في بطوله يورو 96 هولندا كانت رايحه البطوله دي بجيل واعد، جيل كان فيه لعيبه من نادي اياكس اللي لسه كسبان دوري ابطال اوروبا سنه 95. لكن المعسكر انقسم لجبهتين، جبهه اللعيبه اللي من اصول سوريناميه وما بين باقي اللعيبه. طبعا لو محتاج تفاصيل اكتر عن تجنيس اللعيبه الهولنديه والاوروبيين بشكل عام فانا عملت حلقه كامله عن الموضوع تقدر تشوفها من الاي اللي فوق. المهم ان اللعيبه اللي من اصول سوريناميه كانوا شله مع بعض مسمين نفسهم دي كابل، وكان فيهم نجوم الفرقه زي سيدورف وكلويفرت وإدجار ديفيدز. الخلاف ما كانش مجرد عنصريه عابره يا صديقي، ولكن على مين احق بتمثيل هويه الكره الهولنديه، مين النجوم اللي شايلين الفرقه ومين اللي بياخد اللقطه والفلوس. الموضوع وصل لذروته لما النجم إدجار ديفيدز جاب اخره من المدرب جوس هيدينج وطلع صرح للاعلام بالتصريح اللي ذكرناه من شويه. طبعا المدرب اخذ قرار فوري بطرد ديفيدز من المعسكر ورجعه لهولندا، والفرقه اتفككت تماما وخرجت من البطوله بفضيحه. جيل اسطوري كان قادر يكتسح اوروبا والعالم، ولكن دمر نفسه بنفسه لمجرد ان مفيش حد فيهم عنده استعداد يجي على نفسه زي الفنان تامر عاشور عشان خاطر الفرقه تكسب. ونروح بعيد ليه؟ فبعدها بسنتين على طول في مونديال 98 بنشوف في ماتش الارجنتين في ربع النهائي دينيس بيركام بيسجل هدف من اجمل الاهداف في تاريخ كره القدم عامه، مش بس كاس العالم. ولكن كالعاده المتعه والجمال بيخلصوا والفرقه بتوصل لنص النهائي قدام البرازيل والماتش يروح لركلات الترجيح. هتقول لي طب ما حلو فرصه وجات اهي ولا غشيم؟ هولندا عبر التاريخ كانت بتدخل ركلات الترجيح بارقام غريبه جدا ونتائجها فيها تخلي دماغك تشط فعلا. خرجوا من يورو 92 و96 ومونديال 98 ضد البرازيل، ووصلنا لقمه العبث مع ركلات الجزاء في يورو 2000 قدام ايطاليا لما ضيعوا 5 ركلات جزاء في ماتش واحد، 2 في الوقت الاصلي و3 في ضربات الترجيح. فالموضوع ما كانش مجرد حظ يا صديقي، لان الفلسفه الهولنديه كانت مبنيه على ان المباراه تتحسم قبل ما توصل اصلا لركلات الترجيح، لاننا والله مش عاملين حسابنا رجاله. لكن الفكره ان عقده ركلات الترجيح ما كانتش اصلا مرض، ولكنها كانت مجرد سبب، لان الحرب الحقيقيه كانت شغاله من سنين داخل الكره الهولنديه نفسها، حرب بين اكبر مدرستين كره في البلد، يوهان كرويف ضد لويس فان خال. الاثنين هولنديين والاثنين عباقرة، بس كرويف كان بيمثل مدرسة الحرية والفطرة والإبداع الفردي في الملعب، أما فان خال فكان العكس تماما، بيمثل الصرامة والآلية وإن اللعيب مجرد ترس في منظومة ما بيفكرش بره اللي بيتقال له. فالبلد والأكاديميات واللعيبة انقسموا النصين، كل نص فيهم شايف إنه بيمتلك العقيدة الصحيحة والوحيدة للعب كرة القدم، والمنتخب ما بينهم كان هو الضحية اللي بتتاكل في صراع الأفكار ده. ودلوقتي جه الدور في الحلقة على واحد من أهم اللعيبة في تاريخ البلد دي كلها، الهولندي الطاير الأسطورة ماركو فان باست، صاحب أهم جول في تاريخ البلد في نهائي يورو 88 ضد الاتحاد السوفيتي، الجول اللي جاب لهولندا البطولة الوحيدة في تاريخها كله. وقبل مونديال 2006 الاتحاد الهولندي بيقلد مصر زي ما جابت حسام حسن، وقالوا احنا هنجيب ماركو فان باستن بنفسه يقود الجيل الجديد، هو الوحيد اللي شكله عارف ازاي هيكسب بطولات في البلد دي. لكن زي ما توقعت الراجل فشل
فاشل تماما، فان باستن لقى نفسه واقف عاجز معاهم. الفرقه دخلت المونديال وخرجت من دور ال 16 ضد البرتغال في الماتش الشهير بمعركه نورنبرج، ماتش كله خناق وضرب وخرج فيه الحكم الروسي ايفانوف 16 كارت اصفر و4 طرد. فتقدر تقول ان فان باستن نفسه اتصدم بالوضع. الاكاديميات بتطلع لعيبه منقسمه والاعلام نفسه منقسم وحاجه ما يعلم بها الا ربنا يعني. وبنوصل لسنه 2010 وهولندا تقرر انها تراهن على الواقعيه بدلا من الجمال، ولكن هل هتقدر تكسب الرهان؟ إذا فزنا باللعب الجميل فهذا رائع، لكن إذا فزنا بكرة أقل جمالا فسنكون سعداء أيضا. ده كان تصريح المدرب فان مارفيك، واللي قرر يغير في أسلوب هولندا التقليدي والمتبع من أيام ميشيلز، وكان عنده أسلحة هجومية في التاكا زي روبن وشنايدر وفان بيرسي، لكن فان مارفيك حط وراهم في خط الوسط 2 جزارين، مارك فان بوميل ونايجل ديونج. هولندا خلصت الليلة دي ب9 إنذارات وطرد، واللقطة اللي لخصت الماتش كانت في الشوط الأول لما نايجل ديونج طار في الهواء وبيدي ضربة كونج فو لتشابي ألونسو. لكن البلوت تويست في الموضوع ان هولندا في النهايه كانت بتلاعب مين؟ كانت بتلاعب اسبانيا، الفرقه اللي بتلعب باسلوب التيكي تاكا، اللي هو ايه اصلا؟ هو النسخه المحدثه والمتطوره من فكر الكوره الشامله، واللي زرعه يوهان كرويف في اكاديميه برشلونه. وبالمناسبه انا عملت حلقه كامله عن الجيل اسبانيا 2010 تقدر تشوفه من اللاين اللي فوق. المهم ان كرويف خرج للاعلام واشاد باسلوب اسبانيا الممتع وهاجم منتخب بلاده وقال انا هدافع عن الكوره اللي بتلعبها اسبانيا لانها بتمثل الكوره اللي بحبها. اما هولندا فاختارت الطريق القذر والاقبح الى اللقب، وفي عز المعجنه والضرب وتحديدا في الشوط الثاني تحصل اللقطه اللي وقفت قلوب كل الشعب الاسباني. انفراد صريح وقاتل لاري روبن، الراجل بيطير بالكوره وبقى وش لوش قدام ايكر كاسياس، واللي بينجح في التصدي للكوره في لقطه اعجازيه سموها بحذاء القدر. اللقطه دي كتير اعتبرها نوع من العداله في اللعبه. وفي الشوط الاضافي الثاني انيستا بيسجل هدفه الشهير وتخسر هولندا النهائي الثالث في تاريخها. الفرضيه بتاعتنا هنا اتحققت باغرب شكل ممكن. اسبانيا فازت بكاس العالم بافكار هولندا، اما هولندا نفسها فخسرت وهي بتحاول تكون اي شيء الا هولندا. وبعد كل الملاحم دي دخلت الكرة الهولندية في مرحلة من العبث والتخبط الإداري اللي ملوش آخر، أزمة حقيقية في جودة المدرب الوطني، البلد اللي عرفت العالم الصنعة نفسها ما بقتش تطلع عقول جديدة تواكب العصر، وبقى الاتحاد الهولندي ما عندوش أي حلول غير إنه يعيد تدوير نفس الأسامي القديمة ما بيخرجوش منها. تفتح التلفزيون تلاقي لويس فان خال ماسك الفرقة، تقلب بعدها بيومين تلاقي رونالد كومان هو اللي ماسك، وهلم جرى بقى إلى ما لا نهاية تقريبا. يعني التخبط ده عايشهم في أزمة هوية، لا هم عارفين يرجعوا لكرة كرويف الممتعة ولا عارفين يجيبوا مدرب اجنبي بفكر جديد يكسر القالب والجمود اللي اتحبسوا فيه، وبقى دايما مستنيين ان التاريخ يعيد نفسه ببركه اسامي الماضي من غير ما يدركوا ان اللعبه اتطورت والكل سبقهم. وده بالظبط اللي بيودينا لهولندا السنه دي في جيلها الحالي، اللي لو بصيت على سكوادهم هتلاقي معاهم لعيبه كويسه جدا. عندك خطين دفاع ووسط جامدين جدا، انت عندك في الدفاع دي ليخت وفان دايك وناسن اكي وتيمبر وغيرهم كتير، وعندك الوسط من اقوى خطوط الوسط اصلا في البطوله، مكون من رايندرز وجرافنبرخ وفرانك ديونج وباقي اللعيبه في باقي الخطوط. طبعا صحيح في مشكله شويه في عناصر الهجوم، ولكن الازمه بالنسبه لي في ان الفرقه دي بالورقه والقلم تقدر تروح لابعد نقطه وتنافس اي حد في العالم. لكن المشكله في رايي هتكون في كومان، لانه في رايي مدرب محدود تكتيكيا، راجل بالنسبه لي في المنطقه الرماديه، لا هو العبقري اللي هيقدم لك كره تبهر وتخلخل في الخصوم، ولا هو المدرب الصارم اللي هيقفل الماتشات على المنافس ويخطف لك الماتش بواقعيه. والمثل بيقول لك خليك ورا الكداب لحد الباب. ولكن ادينا شفنا اللي السيد محمد وهبي عمله في كومان في مونديال السنه دي، حرفيا اصلا هولندا ما جاتش الماتش. فرانك ديونج بعد الماتش بيقول لك ان انا متضايق من طريقه لعبنا وان هولندا افتقدت الاستحواذ والكثافه في وسط الملعب، ودي كانت خطه وتعليمات المدرب واضطرينا ان احنا ننفذها وادينا شفنا النتيجه. فحرفيا اصلا كومان وهولندا محظوظين جدا جدا بانهم وصلوا للاكسترا تايم وضربات الجزاء. المغرب خدتهم غسيل ومكوى حرفيا يعني. ولكن في النهايه صديقي ما كانتش مشكلة هولندا إنها خسرت 3 نهائيات، بل إن العالم كله صدق أفكارها وتبنى فلسفتها ورفع البطولات بيها، ولكن هي نفسها ما قدرتش تحول الأفكار دي لكأس عالم. وربما كانت الفكرة دائما أغلى من الذهب. وهنا المايك يروح لكم انتوا، هل في أسباب تانية شايفين إنها أثرت في إن هولندا ما تحققش البطولة؟ ومين الأفضل والأكثر تأثير بالنسبة لك؟ الفرقة اللي بتمتعك وتغير شكل اللعبة وما بتاخدش بطولات، ولا الفرقة اللي بتكسب وتخطف الكاس حتى لو كورتها مش حلوة؟ استنى أراكم في التعليقات. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. ما تنساش لو الفيديو عجبك تبعته لكل حبايبك وتشترك في القناة لو أنت مش مشترك وتفعل جرس التنبيهات عشان دايما يوصلك كل جديد. كان معكم أحمد ثابت والسلام عليكم.